السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم اليوم ان شاء الله غنخدموا واحد ليكزارسيس ديال لاتيميتيك كما شفتوا في الديبي ديال لا فيديو، ونبداو على بركه الله بالكوريكسيون ديال ليكزارسيس. الوغ في البروميير كيسيون جو قالت لنا عطاونا بعدا في ليزيمونسيون ديال ليكزارسيس، قالنا ان généticien a croisé deux lignes pures d'aréoport à grains blanches et l'autre à grains rouges. On obtient en F1 des aréoports uniquement à grains rouges. المهم كان كيسيدي درنا الخوازمون ديال واحد الجينيتيسيان دار واحد الخوازمون ما بين غران دي غران اللي هما لي غران بلونش و دي غران اللي هما روج. الوغ ديال عطاونا واحد الافان، الافان باش كيتكون من لي غران روج. Alors, quelle est la loi demandée de vérifier dans ce croisement? Alors, la première loi demandée, la première question des lois A, la première loi demandée. Et si vous la première loi demandée, il a que les parents de ligne pure, il a que les parents de ligne pure, il a quand même une ligne pure. Donc la F1 va décoller là homogène. وهادشي اللي وقع لنا هنايا عطانا F1 كامل كيتكون دي غران روج. الوغ بالنسبه للدوزيام كيسيون قال لنا بريسيزي لا دومينونس دي كاركتير. الوغ كما قلت لكم في الفيديو اللي سبقوا بان لا دومينونس كنمشيو للأف1 ونشوفوا شنو هاد الأف1. عندنا هنايا الغران روج، الوغ هاد الكاركتير هذا هو الدومينون. الوغ الظاهر اللي كيكون لنا بالنسبه للروج يعني هذا الروج راه دومينون هي زعما الفيكتور يعني دومينون على البلون يعني دونك هذه كتحسب ديال دومينون. الوغ بالنسبه للكاركتير اللي كيعطينا روج غنعطيوه نخرجوا من باب واسع روج، نعطيوه ال كبيره، هذا هو البلون، نعطيوه اسهل. قالنا في السؤال الثاني قال لك écrire les génotypes des parents et de la première génération. Alors بالنسبه للجينوتيب دي بارون قلنا بان لي بارون سون دو ليني بير، ولا كانوا لي بارون دو ليني بير الوغ كيكونوا اوموزيغوت يعني متشابهات سيران. الوغ كيفاش تيكون عندنا لي بارون هكا، مادام هذا عنده الغران بلونش يعني هذا هو الريسيسيف، يعني تكون عنده ار صغيره هذا هو البلون، هذا هو الغران بلونش لي غران بلونش. بالنسبه للغران روج غتكون عندهم ار كبيره هادو هما الغران روج. الوغ بالنسبه للتروازيام كيسيون بروميير جينيراسيون، بالنسبه للبروميير جينيراسيون الوغ هذا قاعد عندنا الي واحد وهذا قاعد عندنا الي واحد علاش اوموزيغوت. الوغ الافان غادي يكون عنده الجينوتيب ار كبيره ار صغيره يعني غيكون هيبريد. الوغ بالنسبه للتروازيام كيسيون قالوا لنا قال لك lorsqu'on croise les aréoports à grains rouges de F1 entre eux on obtient une douzième génération constituée de 150 aréoports à grains rouges ou 50 aréoports à grains blanches. Et faire l'échiquier de croisement permettant de vérifier théoriquement ce résultat. Alors, on a l'échiquier de croisement. ونشوفوا منين جانا هذاك الشيء كامل. وهنا في هذا ليكزارسيس هذا راه كنهضروا على دومينونس كومبليت، وغيخرجوا لنا ديك لي بروبورسيون اللي وريتكم في الفيديو في واحد الفيديو قبل على حساب الدومينونس كومبليت. الوغ قال لك كنديروا اف1 فوا اف1 يعني هاد الافان مع الافان قلنا بان هاد الجينوتيب الفينوتيب ديال الافان هو ار كبيره فوا ار كبيره. الوغ الجينوتيب ديالهم هو ار كبيره ار صغيره فوا ار كبيره ار صغيره. الوغ هذا غيعطينا كل واحد فيهم غيعطينا ار يعني ان دومي و ار ان دومي، والاخر غيعطينا حتى هو ار كبيره ان دومي و ار صغيره ان دومي. دونك فاش غنديرو ليشيكي ديال الكروازمون غتكون عندنا ار كبيره ان دومي و ار صغيره ان دومي، وهنا غتكون عندنا ار صغيره كبيره ان دومي، وهنا ار صغيره ان دومي. غتكون عندنا ار كبيره ان سير 4 عندنا ار كبيره
وهنا غتكون عندنا ان كبيره ار صغيره يعني عطينا ار كبيره ان سي 4، وهنا في هاد لوكا غيعطينا ار كبيره ار صغيره هنا ار كبيره ان سي 4، وهنا غيعطينا ار صغيره ار صغيره وغيعطينا ار صغيره ان سي 4. الوغ في الاخر غادي نحسبو على 3 سي 4 يعني ها هما 1 2 3 3 سي 4 ار كبيره 1 سي 4 ار صغيره. الوغ 150 زائد 50 هي 200 و 150 كتمثل الا ضربتي 150 في الا ضربتي 200 في 3 سي 4 غتعطيك 150، ولا ضربتي 200 في 1 سي 4 غتعطيك 50، وهذا الشيء اللي عطاونا هنايا. الوغ بالنسبه للديرنيير كيسيون قالك سوبوندون في الكاتريام كيسيون، الوغ هذا كان التروازيام كيسيون. بالنسبه للكاتريام كيسيون قالك سوبوندون لو كروازمون des haricots à grains rouges de F1 avec des haricots à grains blanches dont قالك son haricot à grains rouges au son haricot à grains blanches. قالك de quel croisement s'agit-il? Justifiez trois réponses. الوغ هذا الكروازمون هذا اش كيتسمى باكروس، كيتسمى تزاوج راجع، والهدف منه هو كنبغيو نعرفو الجينوتيب ديال واحد لانديفيدي اللي تيكون الجينوتيب ديالو انكوني. ولكن في هذا الوقت حنا كنعرفو الجينوتيب ديال الافعال. لو ان في لي ريزيلتا عطانا غير ريزيلتا وحده، يعني هنا عطانا سون هاريكو غران روج وسون هاريكو غران بلونش، هنا كنقولو راه بانها هيتيروزيغوت تكون كامله هوموزيغوت، عطينا غير كاركتير واحد، عطينا غير ريزيلتا وحده. هنايا هاد الافعال فاش كنديرو افعال فوا دوبل ريسيسيف فوا ريسيسيف، الا كانت ديفينيسيون كنقول دوبل ريسيسيف فوا ريسيسيف يعني فوا البارون اللي عنده الكاركتير ريسيسيف، هذا كيتسمى باك كروس، كيتسمى باك كروس. جيستيفيا فوتر ريبونس حيت درنا افعال مع الريسيسيف مع البارون اللي عنده الكاركتير ريسيسيف، هذا هو الجيستيفيكاسيون ديالو. وقلت لكم الدور ديال هذا التزاوج هذا كنبغيو نعرفوا به الجينوتيب ديال واحد لانديفيدي اللي تيكون انكوني. هي علاش كنديرو مع الريسيسيف؟ علاش؟ حيت الريسيسيف كيكون عنده الجينوتيب ديالو كيكون عنده هوموزيغوت، ديما الريسيسيف عقلو راه تيكون عنده الجينوتيب ريسيسيف. مثلا باغ اكزومبل هنا كاسيرا علاش كون كانت عنده كبيره غتبان كبيره يعني ما يكونش ريسيسيف، غيكون عنده الكاركتير دومينون. وبالنسبه لهذا ما كيتبان عندنا كبيره، ما عرفناه حنا مثلا باغ اكزومبل حنا عارفين شنو عنده، ولكن كل ما كناش عارفينو كتبان لنا كبيره. باش كنديرو الكروازمون مع هذا، الا كان هذا عنده كون كان باغ اكزومبل الا كان عنده واحد اللي عنده كبيره ودرنا ليه الكروازمون مع هذا اسهل